اهلا المتتبعات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم البنات عندنا واحد العراضه هماويه صراحة، واحد ال commande ديال واحد السيدة. ما نكذبش عليكم البنات، جا واحد ال commande اللي رائع. درت لهم الكسكسو بالتفايه. انا غادي نشاهد مع نوريكم يعني كاع اللقطات كاملين وغتشاهدوا هذا الفيديو، ويمكن لكم ديروا like، يمكن لكم ديروا لي dislike، يعني ما غاديش نتحكم فيكم. انا عجبكم الفيديو هي ديك، ما عجبكمش تباركة لله. المهم البنات كما كتشوفوا وريت لكم راه نقيت الدجاج. كانوا عندي البنات بحال 7 الفرارج اللي طيبت ونقيناهم، درنا لهم الحامض، درنا لهم الملح، شي حاجة اللي صراحة جات top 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 بلا ما نشكر التنعيه صراحة البنات. وراه البنات اغلبية عارفين المذاق ديالي وعارفين كيفاش كنخدم les commandات من الدار. مرحبا بكم والف مرحبا. سمحوا لي على هاد صراحة هاد التصوير ديال واحد التليفون كيفقصني وكيعصبني والله الا. التصوير ديال التليفون الاول ديال بنتي وهذا ديالي ما كيصورش مزيان، ولكن ماشي مشكل. دابا ان شاء الله ناخذ تليفون يكون زوين في التصوير. هذا شوية مظلم ما كيبينش داكشي على حقيقته. المهم البنات تبعوا معايا ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير. كناخذوا سكينجبير، التوابل ما تخافوش منا البنات. انا درت لكم جوج عواشق، يعني سكينجبير درت 2 عواشق ونص، 2 معلقات. وبالنسبة للبزار راه دايرة فيه حتى البزار الابيض البنات، اي حاجة جيبوها للدار ودقوها راها زوينة. بالنسبة للخرقوم اختي ما تخافيش منه، واخا ديري حتى 3 المعالق راه كيجي رائع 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 صراحة. ضروري خصو يكون في الطياب. وتبعوا المقادير والطريقة ديال التحضير، كيفاش درت التفايه، كيفاش درت الكسكسو، كيفاش طيبت الدجاج. الصراحة كل حاجة درتها بوحدها وما نكذبش عليكم. ملي تستف كسكسو راكم شفتوا كيفاش داير، راه جا رائع وما جات لا خضرة مطحونه لا حتى شي حاجة. بالنسبة لهذا داك زعفران، هذه هي الضويمه كيسموها الضامه. انا ما بغيتش نكثر منها، نقدر ندير غير 2 ولا 3 صافي، لان عندي الملونة. انا ضروري كنستعمل الملونة البنات، لان صراحة اللون هو كل شيء، ما يجيش شي حاجة اللي بيضة. ما كنبغيش شحال المرقه تجي بيضة ولا. المهم هادشي اللي كاين، وانتم ديروا الاختيار اللي بغيتو. اللي عنده زعفران اختي الحر يديروا، انا ما تصابش عندي. بالنسبة للملح البنات ما ديروش الملح كثيرة، غادي نديروا الملح الكافيه. وهادشي اللي كاين. هاد المقادير هادو راه غادي منها نمرمد فيهم الدجاج وندخل لهم لقامه، ومنها غادي نطيب بها كسكسو حتى الاخر. مني غادي يطيب كسكسو وديك الساعة غادي ناخذ لقامه ونزيدها. الا بان ليا خاصني نزيد لقامه راه ضروري غنزيدها في الاخر، ضروري البنات، لان الا كان البلول كثير ضروري غنزيد لقامه. لان انا عندي 4 القصاري اللي بغات السيدة، ودرت وحده للدار هي 5. هادشي اللي كاين. ضروري اختي وليداتي تا هما يذوقوا، علاش لا؟ ما يمكنش يشوفوا الحاجة انني كندير فيها وما نطيبش ليهم معايا، ضروري البنات. المهم البنات كما كتشوفوا التوابل كاملة، هادو هما التوابل اللي كندير، ما كندير حتى شي حاجة اخرى من غير السمن، الخرقوم، البزار، سكينجبير، الملون. هادشي اللي كندير، ما كندير حتى شي حاجة اخرى. بالنسبة للتصفيره غديري، انا درت تقريبا شي 4 بركة راهم كافيين. وانت ديري اختي اللي بغيتي. انا راه كل واحد وكيفاش كيدير الطريقة ديال النصب ديالو والطياب ديالو. غير نقول لكم البنات راه والله العلي العظيم راه جا واحد كسكسو بالدجاج ديال التفايه راه جا واعر صراحة. بالاخص الدجاج راه كيجيب كسكسو واعر. اللي تيقول لك انا الدجاج راه ما تيجيش، يكذب عليك الكاذب. الا دار ليها الطريقة ودار ليها التوابل ودار ليها الطياب راه غيجي واعر. هاد الطياب راه بحال كطيبي في الدجاج محمر. ها انتم البنات، يعني ماشي على حقتو ولحتو هكاك قلت صافي ماشي مشكل، لا راه حق كاع كسكسو، لا خاص كل حاجة تجي متوله. وتبعوا معايا سميتو القناة كاملة تبارك الله، راه ما عرفتش 210 ديال الفيديوهات، les commandes اللي كنخدم، الماكلة اللي كندير لوليداتي، كلشي على حقه وطريقه. البنات ما تعكزوش، اي حاجة حبيتوها واي حاجة تشهيتوها واي حاجة جاتكم على خاطركم راه كلشي كاين الحمد لله. واخا غلات المعيشة راه الانسان تيدير على قدره، كل واحد كيدير على القدر ديالو. غير هي الانسان باش يبقى يشري من الزنقة ولا من الحوانت البنات، راني كنقول لكم attention. بحال دابا كاينين شي بنات تبارك الله تيخرجوا ال commandات من الدار، اي هادوك راه تمشي عندهم بعينكم مغمضين، لانه هما كيطيبوا الحاجة ليكم نيشان. هادشي اللي كاين. اما باش تمشي لبرا الحوانت وتقولي انا غنجيب دجاج محمر، راه والو البنات، راه ما فيه لا لقامه لا حتى شي حاجة، راه ماشي شي حاجة اللي زوينة صراحة. ويعرف الانسان اش يدخل النفس ديالو. الانسانة وحده مريضه مسكينه ولا ما كتقدش تنوض ولا من عندها الحق انها يعني تطلب شي حاجة، ولكن بلا ما تطلب من الزنقة راه تقدر دير غير البيض ومطيشه، دير غير بيضة تحط على براد ديال اتاي. انا راه انا ماشي من النوع اللي كنساعدكم نقول لكم سيروا الحوانت وشريوا الصراحة، ولا بنادم ما بقاتش الثقة وما بقاش بنادم كيطيب هذاك الطياب اللي كعرفوا الحوانت راه طيب ولوح. بالنسبة للقهاوي، بالنسبة انا ما كنعايرش، ولكن الصراحة راه ما كاين ما يعجب، راكم نتوما شايفين وعارفين وكتخرجوا وكتمشيو تاكلوا وكتخلصوا الماكلة عليها الزباب ديال الفلوس، وفي الاخر تتقولوا ناري باسله حالته، ناري ما فيه ما يعجب، كون غير كلينا غا في الدار. ها ضروري كتوقع هذه في الاخر البنات. المهم البنات انا شديت الدجاج كامل، عندي 7 الفرارج، شديت الدجاج كامل الصراحة، درت ليه لقامه من الداخل وعرفتي وريحه السمن يا البنات، وهذيك الضامه حتى هي فيها واحد ريحه الزعفران طالعه ريحه زوينة. انا كنصب بها مرة ماشي دائما، ولكن راها غزاله. ضروري غديروا شوية ديال الماء وغادي ديروا بحال هكايا الدجاج. الله يا البنات يا ما نقول لكم الصراحة راه جا واحد الكسكسو والله ما شهيتكم فيه عرفتي. وحتى ديك البصيله تبارك الله ديال التفايه كي بقيت عليها حتى طابت تملخت وتعلكات، كل حاجة درتها بوحدها. بالنسبة لهاد البرمة ها نتوما كتشوفوا ضروري خاصها تكون عندي برمه كبيرة، لان كسكسو كيعطيها البنات ضروري برمه كبيرة. ها نتوما هاد الريشو، عندي الريشو الثاني غندير فيه الدجاج. هانتوما البنات راه قادرة انا ندير كلشي في البرمة، ياك ندير مثلا دجاج وهادي، ولكن راه ما غيكفانيش اختي، غيجي كلشي مضايق، غيجي شي فوق شي، راه الا وقفتي يقدر يجي، ولكن انا عزيز عليا كل حاجة تجي متوله في بلاصتها الصراحة، باش نصيب كي نحرك، نصيب كي نهز، يعني ما نكونش مدعوقه البنات، راه التفكير هو كلشي. هادشي اللي كاين البنات. هانتوما الدجاج كما شفتوا راني درت ليه الدغميره ديالو، وها هو فوق البوطه، يعني غنخليه حتى يتابخ شوية. هذه مطيشه ديال الحكة البنات اختيارية، انا راه باقي عندي كيلو ديال المطيشه غادي نطيب به ضروري، ولكن ما غنرميه حتى نرمي القرعة، راه ما غاديش نرمي دابا مطيشه انا نهائيا حتى نرمي القرعة. شي القرعة ملي تقرب سميتو تلاح القرعة عاد غندير سميتو. البنات احسن كسكسو والله الا كنوصيكم ليه، والله ما دايرة شي اشهار، ولكن اغلبية ديال البنات غيأيدوني وغيقولوا لي احسن كسكسو راه هو داري، ما كاينش كسكسو من غير داري ابدا. انا درت الحجم المتوسط في داري، كندير الحجم الرقيق. علاش؟ هذا عراضه خاص الكسكسو يبقى باين، يعني خصو يبقى باين، اما داك الحجم الرقيق راه داير بحال السميده، ولكن يا ربي على نغمة فيه صراحة. انا غير هذا قلت اللهم يبقى باين، هذه عراضه هماويه، الناس غادي يجيو يحضروا خصهم ضروري يشوفوا كسكسو باين. والبنات ديما كسكسو راه خصو الطياب، يكذب عليكم الكاذب واش كسكسو ما تيبغيش الطياب، ضروري غادي طيبيه. وبالنسبة لهاد ال paquet البنات راه ما كفانوش ربعه، راه ما كفونيش ربعه، ومشيت زدتني ال paquet الخامسة ما وريتهاش لكم الصراحة. تا درت الفوره الاولى وعاد تفكرت قلت صافي راه ما كافينيش وانا نزيد ال paquet الخامسة، يعني 5 الباكيات. 5 الباكيات راه عطاوني 5 القصاري، لان تبارك الله راه غا باكية الا صوبتي على حقها وطريقه راه كتعطيك 2 قصاري، واخا ما غيجوكش عامرين حتى الفم، ولكن غيلوحوا 2 قصاري اولا قصريه من دوك الغارقات الكبارات. المهم البنات انا اول مرة كناخذ كسكسو بحال كاش كندير ليه الماء حتى تنشربو مزيان. نتوما بغيتو تغسلوه غسلوه، راه بعض المرات انا نغسلو، ولكن قلت اللهم نخدموا على حقه وطريقه. ولكن انا علاش ما غسلتوش؟ كنعطي الكسكسو الماء بزاف، يعني ماشي لواحد الدرجة ثاني تتخرجي عليه يتعجن، وانما المهم كتعطيه الماء مزيان حتى كيشرب. قد ما شرب كسكسو البنات الماء راه كيعطي، قد ما شرب الماء راه كيعطي. راه باقا كنزيد، راني مشيت عاوتاني جبت الماء ثاني من الروبيني وكنعاود غنبقى نعطيه حتى نحس به سرد كامل البنات. وها نتوما معايا ان شاء الله حتى اللقطات الاخيرة وتشوفوا كيفاش درت التسقيه ديال القصاري وكيفاش جا كلشي متول. ومرحبا بكم البنات، انا صراحة كنخدم من الدار، كوموندات من الدار، اللي بغى اي حاجة يدوز عندي وتواصل معايا، واللي ما كيعرفنيش راه غادي نحط النمرة ديالو اللي كيتواجد في مدينة الفقيه بن صالح. كان commande ديال الحلوى راه غادي نرسلو في المدينة اللي كتكوني فيها اختي، ما عندي حتى شي مشكل. اما لا كان مناسبة ولا عرس ولا هذه راه كنخدم من الدار الصراحة. هادشي اللي كاين. اول حاجة البنات الا بغيتو كسكسو يجيكم زوين ضروري ضروري ديروا ليه الزيت هو الاول، انا كنقولها وكنأكد عليها بزاف. انا غادي يكونوا بزاف ديال البنات غيكونوا 90% كيديروا الزيت في الاول، لان الزيت في الاول راه شي حاجة اللي مهمة وزوينه، وكسكسو ديالك تيجي فتي وتيجي رطب وتيجي غزال وكيطيب. هادشي اللي بغيت نقول لكم، ماشي تديري الفوره الاولى والثانية تقدري على الثالثة تقولي ديري الزيت، لا. انا الصراحة فاش كنت ديك الساعة في البدايات، فاش كنت في البدايات يلاه ديك الساعة مزوجه، كنت كندير الزيت حتى الفوره الثالثة، يعني ناقلينها من والدينا. ولكني من شفت واحد الاخت في اليوتيوب، راه ما نقولكمش كسكسو ديالها كي جا، قالت لهم اللي بغى كسكسو يجي واعر ديالو يدير لي الزيت في الاول. صافي هذه مده ديال شي تكون شي 15 عام وكا باش كندير انايا الزيت، يعني هو الاول. المهم البنات تبعوا معايا اللقطات حتى تشوفوا شنو غادي ندير الكسكسو وفين غادي نديه. غنديه للبرمه، ها نتوما كتشوفوا البرمة يعني طالع الفوار ديالها تبارك الله ما شاء الله، وحتى البرمة راه ديال العراسات، يعني هاد البرمة راه تزليانه حتى 10 البواكي ديال سميتو، لانها كبيرة وغارقه، راه تزليه حتى 10 البواكي ديال الكسكسو. وكل باكية البنات بالطبع راه فيها يعني كيلو. هادشي اللي كاين البنات، وبصحتكم وراحتكم، واللي بغى شي حاجة مرحبا به. حنا كنخدموا من الدار وكنضربوا تماره على وليداتنا. المراة هي اللي تعاون، المراة هي اللي توقف مع راجلها، المراة هي اللي توقف مع وليداتها. يعني الراجل في هذا الزمان راه كيتغلب البنات، راه ضروري كيتغلب، بالاخص هاد الاسعار وهاد المعيشة اللي ولات دابا غالية. راه ولاو جوج كيخبطوا وما كيقدهمش الحال الصراحة، جوج تيتخلصوا وما كيقدهمش الحال. واخا تصوفي على وليداتك الحمد لله هادشي اللي كاين، تجيبي اي حاجة ناقصه للدار، اي حاجة تشهاوها وليداتك الحمد لله. الله يعطينا غير الصحة والعافية، لان البنات اللي يطلب الصحة هي الاولى. والله البنات الا كنصلي الفجر وتنقول لي يا ربي اللي فيه خير قربيه ليا، اللي فيه الشر بعديه ليا، اللي فيها خير وفيها في صحتي وراني باغا غير الصحة، راه ما باغا حتى شي حاجة اخرى. اما باش الانسان تجلس وتاكل وتشرب وتنعس راه ما خداماش البنات. والله العلي العظيم الا نضت من الفجر صليتو نيشان خرجت للسطح، وهاد السطح راه معاوني البنات والله العلي العظيم. بالنسبة للدجاج ها انتم شو التليفون والله الا مظلم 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 تيبين كلشي مظلم، ولكن ماشي مشكل دابا نتفك منه ان شاء الله. بالنسبة للدجاج البنات راني تكيت والله الا درت ليه الطياب ديال الدجاج محمر، درت ليه الطياب ديال الدجاج ضروري غادي تكي بمشوى. انا درت ليه غير داك الكيردون دخلته للداخل باش الدجاج مني يبدا يسخن، باش يخرج منه حتى داك الدم، راه حتى داك الدم خصو يخرج. وحاجه داك التقيبه البنات راه كتدخل لقامه هي لداخل، حتى لقامه كتدخل لداخل البنات. المهم ديك مطيشه اللي درت راه درت بحال حك ديال المطيشه اللي درت، ها انتم البنات ربي لا ما ضربوا لي على هاد الدجاج كي تيبان، هذا راه غير يعني هذا غير تنقليه، شوفوا كي تيجي غير تتقلي الدجاج ما شاء الله الرحمن وتبارك. هادشي اللي كاين، ومرحبا بكم في اي حاجة مرحبا. المهم البنات تابعوا معايا، واخا طولت هذا الفيديو شوية ولكن ما تنساوش البنات انا بغيت نوريكم اي حاجة على حقها وطريقه. بالنسبة للكسكسو تبارك الله شوفوا بالزربه عطات العافية، لان الريشو زوين. هذا الريشو البنات راه كيدير 6000، الا قال لك 6000 يقدر يحيد لك ديك 400 ريال، يعني 5600 ريال. زوين زوين حسن من هذا اللي شتا تشوفوا فوق الدجاج، هذا راه مصايبه، كان صايبوا ليا نسيبنا الله يعطيه صحيحته ويطول عمره ان شاء الله. يعني راجل اختي كان صاوبوا ليا عند شي واحد في الدار، يعني ديال الدار، والاخر كيتشرى، ولكن الاخر فيه العافية واعرة واعرة البنات. ما نقول لكمش انيخ غير شريوه لان ماركة مزيانه اللي فوقو كسكسو واعر. وبالنسبة للقبطه ديال الربيع راه كندير غير قبطه من الفوق، يعني بلا ما تبقاو ديروا الربيع البنات، لان كسكسو فاش غتسقي يجي عامر الربيع راه ما خداماش عاوتاني، واخا تكونوا حتى بوحدكم. بالنسبة لهاد الخضرة اللي غنديرها البنات راه ما غنديرهاش للناس، وانما بغيت غير الريحة ديال الكسكسو يجي فيها ريحه الخضرة. هذه غنخليها لداري انا ماشي مشكل، غنخليها للدار. هذا غير كيلو ولا ما عرفتش كيلو لارو ما عقلتش، ولكن انا بغيتها غير الريحة، انا شديتها وخليتها بحال هكا كطيب مع الدجاج. انا الناس غندير لهم غير يعني التفايه، وغندير لهم خيزو، وغندير لهم القرعات، الشيء اللي بغات السيدة. انا راه ما كنقدرش نتحكم في الناس، داكشي اللي كيقولوا لي راه كنديرو، هادشي اللي كاين. المهم البنات كما كتشوفوا الزيت انا درت 2 كيسان ديال العنبه، وغادي نزيد حتى الزيت البلدية، غتكون شي كاس لاروب اللي زدت. راه الزيته زوينة البنات، يلا مطحونه راها غزاله، عرفتي المذاق ديالها شي حاجة لا طحنتي على ايديك البنات راه ماشي بحال كتشريها. المهم البنات تبعوا معايا حتى الاخير ضروري. انا الطياب كامل كندير فيه الزيت البلدية، كامل كندير فيه الزيت البلدية ضروري، لان النغمة ديال الزيت البلدية راه كتجي زوينة. تيقول لك راه تيتحرق راه تيدير، لا غير ما تقليش. هادشي اللي كاين، غير ما تكبيش الزيت وتبداي تقلي فيه بحال دايرة الزيت الرومي. اما الا درتي الروا وكبيتي الزيت راه بحال عطايب فوق العافية عادي، راه ما فيه حتى شي حاجة. هادشي اللي كاين. بالنسبة للبصله غادي نكون درت انا شي 3 البصلات كبارات لحتهم حتى هما هكاك مشلضات. وها نتوما غادي نرجعوا للكسكسو ان شاء الله. غادي ندير ليه التفويره الاولى، غادي نقادها على حقها وطريقها. ها نتوما البنات تبعوا معايا، ونتمنى ان شاء الله اللي ما مشتركش معايا في القناة يحاول يضغط على الجرس ويدير واحد ال commentaire زوين، ويلوح الفيديو لاقرب الناس ليه ويشاركوا معايا ان شاء الله فضلا وليس امرا. ها نتوما البنات راه حامي، عرفتي العافية طالعه منه ما نقوليكش، راه ايدي عرفتي لا اله الا الله. ولكن الحمد لله هاد اللي راه ولفوا العافية دائما. هادشي اللي كاين البنات الحمد لله وشكروا الله. يعني ما يسحقش لك انك ديري ليغات، اللهم ايديك منها كتفوري كسكسو منها تتكمدي البرودة. والله القسم البنات الى تخيلي ايدي الوسط حتى تنحس بالعرق نازل ليا من حدا جبهتي. ايوا الحمد لله والشكر لله. هادشي اللي كاين، الله يجعل ربي شافينا وشافي امه محمد. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم انا كنبقى نعطي الماء وكنديه ونجيبه وغادي نخليه حتى ينشف مزيان البنات. انا راه ما غاديش نلحق بالزربه ونديرو، غادي نخليه حتى ينشف ان شاء الله في البانيو. وهنا معكم البنات، والله الا ايدي سخانين عرفتي ديك الفوره ما نقول لكمش البنات. ها نتوما البنات عرفتي فاش كديروا الزيت في الاول والله الا كيجي واعر، كيجي غزال ما نقول لكمش. اختكم راه لابسه السبرديله، انا الصراحة فاش كنكون شقه ضروري السبرديله البنات، والطابليه دوك ديال دوك الطابليات الكبارات اللي كتلوي عليك، لان يلا تجيك الخدمة هي هذيك. ولكن انا اختكم ولفت صراحة، راه جاية دابا شي 9 سنين وانا في هذه الحرفة الحمد لله ولا اكثر، والله ما حاسبها تكون حتى 10 سنين. راه واحد السيدة كنت قابح انا وياها البارح تنضحك انا وياها، قالت لي رانا باش عرفتك انت كتصاوب ال commande راه تلاقيت معاك راه شي 12 عام هادي. تنقول لها يا بنتي راه غا 8 سنين، تتقول لي وراه 12 عام. ايوا الحمد لله بحال 12 عام بحال 10 سنين بحال 6 سنين، الله يرزق غير الصحة والسلامة البنات. هادشي اللي كاين. هانتوما البنات عطيتو الماء مزيان الصراحة، هانتوما كتشوفوا راه صراحة، وكنتسناه حتى تتحيد ديك السخونيه ونحط ثاني ايدي، وانا معكم حتى الاخير ان شاء الله. نتمنى البنات تبارطاجيو الفيديو، الله يسهل عليكم. وتنشكر الناس اللي كتكتب لي التعاليق الزوينة، الله الا البنات الا كتفرحوني بالتعاليق ديالكم صراحة كتعجبني بزاف، وهي اللي كتخليني انني نصور ونعاود نخدم وندير واحد المجهود على ولد الناس اللي عندي تبارك الله في اليوتيوب، الله يعطيهم صحتهم. وكنلوح الفيديو كيشاهدوا بلا ما كنبارطاجي لهم الفيديو، كيشاهدوا الرسوم وكيكتبوا لي التعاليق، كنعرف هذوك الناس اللي داخليني فلان وفلان وفلانه وفلانه. الحمد لله هما اللي هازين بينا، وراكم عائلتي الصراحة البنات. فين ما بغيت ننفس ولا فين ما بغيت نهضر ولا بغيت ندير شي فيديو راه كنشاركو معكم، اقسم بالله الا كنعطيكم الحقيقة واي سر كاين راه كنقولوا لكم، راه ما كنخزن عليكم حتى شي حاجة. ها انتم البنات بقيت عليه كندي ونجيب فيه نشف فيه ونعاود ندير في الماء، يعني عادي يمكن ليا نديرو يعني في الكسكاس. انا لا ما درتش ليه هكا راه يتعجن البنات، انا كنقول عليكم. ها انا جيت دابا غنعاود ليه التفويره الثانية. شوفوا البنات راه عرفتي كي داير، راه ما شاء الله الصراحة. قد ما خدمتي الكسكسو مزيان البنات راه هو اصلا كيعطي، يعني ما عطيتيش الماء وما عطيتيش الطياب راه ما كيعطيكش. انا راه كنخدم نص كيلو في الدار، عرفتي نص كيلو شحال تيعطيني؟ ولا راه قصريه عامرة حتى الفم. راه قلت لكم راه الا خدمتي مثلا كيلو راه يدير لك 2 قصريات، ما يكونوش يعني كبارات لواحد الدرجة ويكونوا moyen. هانتوما البنات راني بدلت البانيو. البنات بداو تميقوا عليا ولا تقولي لي البانيو كحل، ولا راه عندي بانيو خضر وعندي بانيو حمر وعندي الالوان، ولكن باش تقولي لا هذاك حل لا راك درتي فيه، لان هذا هو اللي غيجيني، هو هذاك. عندي بانيوات كبار شوية راه لون تقولي لا الميكا راه خايبة ولا هذه لا راه حقها هاد البيضة مزيانه. والله البنات الا الميكا كلها غتقولي راه خايبة، ماشي من حيت الالوان. انا هاد البانيو راه هو يلاه جاني moyen هو نقي بحال هكا، غير تنشد فيه الماء ولا راه تبارك الله ما نقول لكمش الصراحة، يعني يلاه جاني هو هذاك، لان البانيو الصغير ما قدنيش، لان انا قد ما غنزيد الفوره الاولى ونزيد الفوره الثانية وكسكسو غيعطيني، يعني كسكسو خصو اتساع البنات. راه واحد الوقيته راه غندير 2 بانيوات وغادي تشوفوا كل شيء على عينيكم، لان كسكسو كيعطي. شوفوا البنات والله تم قرقع، اقسم يمينا الا كسكسو مفكوك من بلاصتو، ولكن السر ديالو هو الزيت. ديري اختي الزيت في الاول ماشي حتى الاخر، فكي بالزيت هو الاول. انا غادي نرجعوها البنات ثاني وغادي نحطو يفور. الكسكسو راه فاش تشوفوه زوين وكيبان لكم فكوك، هو مفكوك ماشي معجن. راه الا تعجن غير لوحيه، صراحة كنقولها وكنعاودها، راه الا تعجن لك غير يعني لوحيه. انا كنوجه هذا الشيء بالنسبة للبنات المبتدئات المقبلات على الزواج، يتبعوا هذه الطريقة في الكسكسو راه غادي ينجح لهم. ولو ديري رابعه تاع قصريه، تاع قصريه صغيرة زوينة، ما نقولكش تاكلي عليها صباع يديك. هادشي اللي كاين، ونتمنى البنات يتبعوني ويبارطاجوا لي الفيديو فضلا وليس امرا، وتدعوا معايا وندعى معاكم تنتوما. الله يسهل عليكم ويعطيكم الصحيحة والعافية البنات. حتى العافية راه زوينة البنات، والله الا هاد الريشوه البنات ضروري اي وحده ما تبقاش بلا بيه. شتي ولو تكوني اختي كطيبي غير طيب الدار وما عندك لا commande لا حتى شي حاجة، راه تكون عندك مناسبة، يعني راه زوين صراحة. انتم البنات عندك هاد البرمة الكسكسو، يعني كلشي تبارك الله. ومازال شوف البنات اللي تيتلاح لهاد الشيء ضروري خصو يشري البرمة ويشري الريشوات ويشري كاميلات كبار، لان لا بقى الواحد تيخدم كوموندات بزاف، يعني شحال الواحد غادي يطلب يعني بزاف والله العلي العظيم. بالنسبة للبصله الا قلت لكم شحال درت ديال البصله، عرفتي 10 كيلو حيدت منها غير شي 4، يعني راه جاية قولي شي 9 كيلو ديال البصله اللي درت. هاد الكاميله راهي تتبان لكم صغيرة، راه من دوك الكاميلات اللي كطيب ليا 4 الفرارج. انا شديت البصله بوحدها، درت ليها الملحة ودرت ليها اختي البزار ودرت ليها اختي شوية سكينجبير، ولا بغيتي ديري الملون ديروه. انا غندير ليها شوية ديال الصفيره وشوية ديال الخرقوم وسميتو. بالنسبة للماء ما تقووش الماء، وياكم البنات الخطا ديال سميتها هذه التفايه ديروا فيها الماء، راه غتوحلوا واحد الوحله خايبة. غديروا كاس ديال الماء ديال العنبه ما تفوتيهش اختي، كاس ديال العنبه ما تفوتيش، انا كنقولها وكنأكدها. بالنسبة اختي القرفه ضروري غادي نسمها، هانتوما كما تشوفوا ضروري تنسام، هانتوما. وبقاو معايا حتى الاخير ان شاء الله، وغادي تشوفوا جميع اللقطات حتى تنسالي ان شاء الله، وغادي نوريكم القصاري كاملين. وبالنسبة للزيت ها هو درت الزيت الرومي والزيت البلدي البنات، ها هو كنخدم به كيجي عرفتي اللمطه ديال الزيت البلدي غزاله. درت ليها لقامه بحال راه زعما كنطيب في شي حاجة ديال الغدا ولا، وغادي نمعكها بيديا مزيان. ها نتوما معايا البنات، راه واحد تفايه جات، راه واحد تفايه، راه عرفتي سديت عليها وخا بلا ما. دابا كاينين بزاف ديال البنات تيقول لك ديريها في الكوكوط، لا اختي الكوكوط راه غادي تدقدق لك كاملة وما غتبقاش باينة، غير طنجره وطيبيها، يعني مني تكوني انت باقا يلاه باديه صافي، تكون يلاه باقا باديه وسدي ليها الغلاقه ديالها صافي. هذاك الكاس اللي درت راه هو هذاك. غادي نطلعوا على الدجاج نشوفوا فين وصل. ها نتوما البنات ضروري مرة كتحركيها اختي، راه واخا تقولي سميتو الكاميله راه ما كتحركش، ولكن الوقت والزمان هذا العافية راه ما كنتيقوش فيها. انا قلبتو زعما باش نشوفوا شنو دار، بان ليا باقي قاصح الدجاجة البنات، راه خصو يطيب ويبقى مقاد، انا كنقولها لكم. ها نتوما البنات انا عقب ثاني هذه تصويره اخرى هزيتها باش نقلب مزيان نشوف شنو هو اللي بان ليا فيه، واش نزيدو شوية او لا نخليه. عرفتي البنات ديروا attention من الدجاج، حضيو الدجاج، راه الا قعد تخسر راه مشكلة، راه مشكلة انك تبداي هزاه الفخذ بوحدو والجنح بوحدو والصدر بوحدو. راه الدجاج خاصك طيبيه ويبقى مجموع باش تقولي راه انا طيابه. راه ماشي سهلة المهنة ديال الطيابه، والله ما سهلة. انا كنقدر كاع جميع الطيابات وكندعم معاهم ونقول لهم الله يعطيكم صحيحتكم، راه كضربوا تماره على الجهد. راه ما وصلت انا لهذا الشيء وبديت كنتلاح ليه وسميتو، راه تعرفت بان تماره على الجهد البنات. والله هذيك الطنجره الكبيرة ديال الكسكسو بالماء والله ما تقدي تحركيها. راه واحد السيدة كنعرفها مسكينه راه ال sciatique شده من الطياب. بالنسبة للخضره انا غادي نوجد خيزو، ها هو القرعة حتى هي، مطيشه حتى هي غادي نحكها. غنمشي ندي بشي دخل دابا الكوزينة، وخدمت بداك ال Cuisenaire اللي عندي، درت فيها اختي البصله، غادي نحركها ونديها ونجي، ماشي نخليها تحرق، راه غنحركها ومرة مرة نرجع نحركها ونقلب اش دارت حتى تبدا تطلق الماء، ومرة مرة نطل عليها، ماشي غنخليها ونساها تنصيبها راه تحرقات ليا من التحت. راه الحاجة فاش تحرق صافي. انا رجعت الكسكسو عاوتاني، عرفتي اختكم خباطه ما نقول لكمش علاش، لان انا فيا واحد الطبع الا شديت الطياب ديال الناس راه واخا السيدة تقول لي انا غادي نبغي الطياب مثلا مع الثلاثة ولا مع الجوج، والله العلي العظيم ما تيقول الله اكبر حتى تيكون طافي على كل شيء. علاش؟ باش ما نضعقش، ما عزيزش عليا انا نكون ما مكملاش والصونات عند اختي فين. والله العلي العظيم راه كنحلف لكم الى الوقت هو الوقت صافي. انا واخا تكون هي طالبات الجوج ولا ثلاثة انا كنطيب قبل صافي، ونخلي الطياب نطفي عليه حتى كانت تصوني ليا، وعاد هذيك الساعة غادي نبدا نسخن ثاني منه وجديد، وعاد نبدا نسقي. بالنسبة لبنات الملح نتوما راه غديروا القياس. ها انتم البنات راه سخون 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 سخون. عرفتي شحال من فورة درت ليها البنات؟ كاينه اللي تتقول لك تندير لي جوج فورات، ويلي على جوج فورات راه ما يمكنش، راه ما تدخلش للدماغ والله. جوج فورات راه ما كافيينش، والله العلي العظيم ما كافيين. انا راه دايرة 4 وتقريبا الخامسة حطيت بها. انا لما بان ليا كسكسوني طاب تاع القلب والله ما نحيدو، واخا نكون غانا وولادي صراحة. وراكم حادقات وعارفين تبارك الله، كنسمعوا شي حوايج اللي غريبين. وحده قالت لك انا كندير جوج فورات، الفوره الاولى الثانية كنحط فيها، ما يمكنش انا ما تدخلش ليا دماغي صراحة. هادشي اللي كاين البنات. المهم البنات كي تيبان لكم راه غزال. رجعت البنات قلبت الدجاج، عرفتي بان ليا راه طاب. هذاك الفخيط نصل ليا ماشي مشكل، ولكن الدجاج كله مقاد، كله مقاد. نتوما غتشوفوا غتحضروا عليه كله. كنهز الدجاجة تبارك الله ما شاء الله. والمشكل اللي في الدجاجة عرفتي طيبة، والله الا طيبة طيبة فتية، ولكني حافظت لها على رجليها. المهم حضيتها بالمعقول الصراحة، مرة كنطل. ها انتم البنات راه كله غير داك الفخيط ماشي مشكل، لا تحيد فخيط راه ماشي هي تشتت الدجاج كامل، راه فاش غادي تدخلي الفران خصو يبقى مجموع. انا خديت واحد القصريه هنا غارقة عندي ديال السيدة النيت، كان جابت لي القصاري. وانتم بقاو معايا حتى نهز الدجاج كامل البنات. انا الدجاج راه ما بغيت نلوح فوق ولا خيز ولا شي حاجة باش ما يبقاش داكشي هكاك تخلطي شي فوق شي، تبغي تهزي الدجاج تبداي هازه تقردي في خيزو. انتم غتشوفوا الطياب شنو غادي ندير ليه ان شاء الله. تبقاو معايا حتى الاخير البنات، وسمحوا لي لا طولت عليكم الفيديو، ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو البنات يطلع وتبارطاجا باش يستافدوا البنات كاملين. ها انتم الدجاج تبارك الله محمر مقاد من بلاصتو، وديك الخضيره يا ربي وديك الريحة ما نقول لكمش. ها انتم البنات طيب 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 طيب. شوفوا الدجاج ملي تيبدا تحسي بيه راه بغى يتفك من حدا الرجلين وكذا، عرفي راه طيب. ها انتم البنات بالنسبة للخيزو عاد غندير خيزو دابا. ها انتم تابعوا معايا. علاش؟ باش خيزو منين نبدا انا نحطو في القصاري ما يتهرس ما والو، غادي يبقى هو هذاك. راه حتى تيطيب الدجاج عادي يمكن لك ديري خيزو ديري ثاني القرعة، ما كاين حتى مشكل. ها انتم البنات وغادي ندير دوك الجناوح. اما الكبادي ما درتهم الصراحة، الكبادي بلا ما ديرو في كسكسو، تقدري الا بغا طيبيهم هما بوحدهم وتعاودي ثاني ديريهم. انا رجعت للكوزينه عاوتاني البنات، كنحرك في التفايه، عرفتي واحد الدخان ديال سميتو الضبابه ديال الماكلة ما كتبينش، ولكن ماشي مشكل حتى الاخر وغتشوفوها كي جات. بالنسبة للحمص البنات، وهذا الزبيب حتى هو غزال. عرفتي الضبابه صراحة ما خلاتنيش نصور، ولكن ماشي مشكل، غير بعض اللقطات ماشي كلشي. ها انتم كسكسو كتشوفوا فيه. بالنسبة للدجاج صراحة غزاله البنات، وجا بحال محمر، واخا ما ديروش في الفران، غير انا ضروري غندخلو الفران، ما غاديش نحمروا ديك التحميره اللي سميتو، ولكن هي شوية. ها انتم البنات مطيشه حتى هي راه حكيناها. ها انتم البنات راه الفوره الثالثة هذه، انا ما لحتش دابا كسكسو كامل، بغيت ندير شوي بشوي شوية بشوية. غنبقى عليه شوية بشوية لان بدا كيتزاد ليا وبدا كيتكاثر صراحة. داكشي علاش نقول شوية بشوية باش يتفك مزيان، لان عرفتي ايديك وسط العافية بزاف راه لا اله الا الله. الحمد لله والشكر لله. والمهم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتشاهدوا هذا الفيديو وديروا لايك واشتراك وشي تعليق زوين، واي حاجة خاصكم مرحبا بكم على العين والراس. راه كيتفرجوا فيا بزاف ديال الناس اللي في مدينة الفقيه بن صالح، يجيو عندي للدار مرحبا بهم. راني كنقولها ونعاودها، البسطيله، الطياب باش ما بغيتي جي عندي اختي وقولي لي شنو اللي تشهالك خاطرك. الكتوفه محمرين، اي حاجة اي حاجة راه كنقولها لكم. ما كاينش الحاجة اللي تجي عندي للدار او لا تعيطي لي في التليفون ونقول لك لا اختي ما كنعرفش ليها، كلشي كنعرف ليه. اللهم لك الحمد الصراحة، الله يزيدنا من فضله. وهذا الشيء اللي كاين البنات، وصراحة راه خدمة ديال القلب والله العلي العظيم البنات. الا انا راه à part على الفلوس و à part على الخلاص اللي كنتخلص من عند الناس، انا الهواية ديالي هي الطبخ. عرفتي شي حاجة مخلطه ليا مع الدم وهي الطبخ البنات، تنقسم لكم بيمين الرحمن، راه كنقولها وكنعاودها، شي حاجة اللي عز عليا راه سبحان الله. ايوا هادشي اللي كاين. بالنسبة للخيزو البنات، يلا قرب يطيب شوية، لحت القرعة درت ليها واحد الديكور البنات، والله العلي العظيم الا خليتها غليظة. علاش؟ هذاك الغلط ديالها باش ما تختخش ليا، انا غنشدها في الاخر وغنقطعها بالموس، غتجي واعرة. شتي فاش غتقطعيها بالموس راه غتجي واعرة، غتجي بحال المربعات. ها فين تنحتاج مطيشه البنات، شتي فاش نلوح القرعة لوحي اختي حتى 2 كيلو ديال المطيشه، شتي مازال ديري حتى 2 كيلو مطيشه ما كاين حتى مشكل. بالنسبة للبصله ما بينش بزاف، غادي ندير وغنوري لكم كيفاش جات. يعني شوية ديك الضبابه ديال الماكلة ما كتديرش ما كتبينش، راه خليتها حتى تلمخت مزيان صراحة. وعاد درت السنيده، غادي يكون هزات ليا السنيده غيكون شي نص كيلو وشي شوية، ما واصلش كيلو، انا جبت كيلو شيدت منه. والقرفه البنات صافي كندير انا غير السنيده وكندير القرفه. شوفوا البنات والله العلي العظيم الا خليتها حتى طابت، ومازال نخليها تعلق، نديها ونجيبها نديها ونجيبها حتى تكون نيت صافي طابت وتملخت. وما عزيش عليا الصراحة البصله تكون باقا ما طيباش. بالنسبة للزبيب راه تا هو زوين، انا عسلت كل حاجة بوحدها حتى الاخر وعاد غادي نخلطهم، عز عليا كل حاجة طيب بوحدها. ها هو تا هو درت ليه السنيده ودرت ليه شوية ديال القرفه، وانا راه déjà سلقته، راه قلت لكم ضروري كندير ليه الملحة في الاول. ها انتم البنات مرة كنمشي على البصله ما بغيتش نحيد عليها، كنديها ونجيبها كنديها ونجيبها، وكنقعد نصور معاكم باش تشوفوا الدغميره ديالها كيفاش. راه باقا دابا ما غنحيدهاش دابا من فوق البوطه، شوف ديك الساعة راه ما بقى ليا والو، ولكن غنبقى نديها ونجيبها. الله البنات على لون جا وعلى ريحه، والله العلي العظيم الى اللمطه ديالها والريحه ديالها راه كتشهي البنات. ها انتم شوفوا حتى الزبيب حتى هو كي درت ليه، جا عرفتي واحد الزبيب والله الا جبت هذاك الزبيب الغليظ غزاله البنات وفكوك تبارك الله، وكل حبه قد القرقاعه ما نقول لكمش تبارك الله. انتم البنات حاولت نزرب هذا الفيديو شوية لان راه لا اله الا الله. ها انتم صافي دابا راه كسكسو ما بقى ليه والو تقريبا، انا ما عرفتش وقيله هي هذه الاخرى. شوفوا البصله والله البنات الى داك الشيء غزال، البصله طابت، خيزو راه حيدتو البنات، كنحيد فيه غير شوية بشوية. شفتوا البنات خيزو كنحيد فيه غير شوية بشوية. بالنسبة للحمص ها هو حتى هو طاب، بغيتو تعسلوه عسلوه، بغيتو ديروا ليه المرقه ديال الروا ديروا ليه. انا درت ليه غير المرقه ديال الروا، ما بغيتش نعسلو، انا ما بغيتش كلشي نعسلو. القرعة حتى هي ما بغيتش نعسلها، طيبتها على طيابها كيفاش كيجي. بغيتي تعسلوا القرعة عسلوها، انا كيجيني غير كسكسو هو اللي خصو يتعسل، هذاك سميتو التفايه، ديك سميتها التفايه هي اللي خصها تعسل. شوفوا البنات الهضرة اللي قلت لكم طابت وبقات شاده والله الا ملوخه، وبديت كنقرد فيها، عرفتي واحد المنظر كتولي بحال ما طيباش في العافية نهائيا، ولكن تحاولوا طيبوها تكون غليظة. شفتوا البنات كل حتى مربعات غادي نهزها شوية ما عجباني. شوفوا البنات والله الا جات غزاله صافي، ما بقى ليا والو، راه غادي نسقي ان شاء الله. خيزو حتى هو طيب ومقاد صافي، انا غنبدا نحط في القصاري دابا ان شاء الله. وها نتوما معايا حتى الاخير، نتمنى تدعموني البنات وتكتبوا لي في الكومونتيرات واي حاجة خصاتكم، اي سؤال مرحبا بكم، طرحوا عليا اسئلة، انا ما عندي حتى مشكل، غادي نخرج ونجاوب ماشي مشكل، مرحبا بكم والف مرحبا. ها نتوما انا بديت كنسكي دابا ندير كسكسو في القصاري كاملين باش نربح الوقت دغيا، لان راكم عارفين الجو ديال البرد، خاص كسكسو يمشي يعني سخون. ها انتم ضربوا لي على كسكسو واش طيب ولا ماشي طيب، روسكم حكموا. والله الا 5 الفورات، الخامسة هي اللي حطيت عليها. ها انتم راه كاع القصاري كاملين كبيت فيهم الكسكسو. باش نربح الوقت، ومنين نبغي نسقي باش عاد تكون هادي بالزربه ندفع هادي تجيني الاخرى وانا غادية ان شاء الله. وانتم معايا حتى نسالي ان شاء الله، ومرحبا بكم. والله البنات ال commande من الدار الى راحت البال قسما بالله، مقابله وليداتك مقابله دارك، الحمد لله والشكر لله. الصراحة انا تنقول لي عندها الولاد راه سبحان الله تخدم غير من دارها، غير من دارها ومرتاحه، مصبنه حوايجها، مطيبه طيابها، حتى حاجة ما ناقصها. البنات تخيلوا انا كنسقي وال réchaud راه باقي خدام، انا كنسقي وال réchaud باقي خدام الصراحة، لان العافية ضروري كسكسو خصو يمشي سخون سخون سخون، وغادي يمشي سخون وصراحة وغادي يعجبهم كسكسو. السيدة شحال دعات معايا الله يعطيها صحيحتها ان شاء الله يا ربي امين. واحد ال audio البنات والله العلي العظيم اما قديت نحطو في اليوتيوب، الا تدعى معايا ما نقول لكم شي دعوات عجيبة عجيبة. والحاجة اللي كتعجبني تتقول لي يا سيره بنتي انا عطيتك عوانات الغيب، انا عطيتك صحيحتك، فرحتي الناس وعجبهم كسكسو كلا، وقالت لي عجبهم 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 بزاف. وكثرت البنات التفايه راه عرفتي ما نقول لكمش والله العلي العظيم ماشي شي حاجة اللي سميتو شو كي جات، شوف شو التفايه كي جات تعشقي غير تاكليها غير هي. تخيلوا درت في كسكسو وعاده درت فوق الدجاج تاني، يعني باش كثرت للناس التفايه مزيان، ماشي غير لحقت وميقت عليهم شوية بشوية. بالعكس البنات والله الا هاد كسكسو ما رابحاش فيه شي حاجة اللي كثيرة اكثر ما انا شريت وتقديت، وربي راه شاهد عليا. تنقول ماشي مشكل، المهم ندير شي حاجة اللي الناس تفرحوا، اللي الناس تباهى بيا، ماشي ندير عا شي حاجة ديال التقريب، ما نبغيهاش. شوفوا الدجاج كي خرجته من الفران. هذه القصريه الثانية البنات كما كتشوفوا، الدجاج كنجبدو من الفران باقي سخون وكنقادو البنات. ما حمرتوش ديك التحميره اللي على بالك، لانه هو خصو يجي بركة عليه. وبالنسبة للتفايه راه كنحطها لتحت وكنحطها الفوق باش تكفى الناس صراحة، لان التفايه هي كلشي. هادشي علاش كنسموه حنا كسكسو بالتفايه، خصها تجي التفايه كثيرة. وبالنسبة للقرعه هانتوما كتشوفوا غادي ندورها كاملة، دوك المربعات غيجيو زوينين، لان باش العيالات يبقاو يتماطاو من هنا لهنا خاص كل واحد اللي عنده رزقو قدامه غادي ياكلو. كاينه اللي ما كتبغيش تماطا، كاينه اللي كتحشم. بالنسبة للوز صراحة البنات حتى هو راه جا زوين، فسختو وقليتو في الزيت. بالنسبة للجناوح راه حطيتهم ليهم من الفوق. والله البنات الا هاد الماكلة راه كتشهي صراحة، غزاله، كلشي باين وكلشي واضح. ها انتم ها القصاري الاولات، وانا باقي ليا غندير دابا القصاري تاني الاخرينات. وهنا كملت كلشي يا البنات، ما بغيتش نطول عليكم، راني طولت عليكم. درت الالومنيوم وعطيتهم حتى المرقه البنات داوها معاهم، ضروري البلول باش اللي بغى. انا سقيت القدر ديالي ولكن اللي بغى غادي يزيد. وهنا درت الالومنيوم ودرت ال jetable باش تمشي الماكلة سخونة. وهانتوما البنات مرحبا بكم في اي وقت، وبسلامه عليكم ان شاء الله. فيديو اخر والى اللقاء ان شاء الله في الحلقة القادمة، وتسنوني ان شاء الله كاين المزيد من التألق والمزيد من الفيديوهات.